سلام البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم وصفه جديده، مادلين ديال لاباري بحشوه الكراميل. كتجي هشيشه كتفرح الصغار والكبار، كتوجد دغيا. نخليكم مع المقادير وطريقه التحضير. بالنسبه للمقادير ديال مادلين كنحتاجوا كاس ديال دانون، يمكن لكم تعوضوه بكاس ديال الحليب ولا ديال الليمون. عندنا نص كاس ديال الزبده، نص كاس ديال الزيت، يعني كاس مخلط. ضروري من الزبده البنات، انا جربتها شحال مره بالزيت ولكن ما كتجيش بنفس النتيجه. عندنا جوج كيسان ديال الدقيق، كاس ديال السنيده، عندنا قشور ديال الليمون، عندنا شويه ديال الملحه. ضروري من الملحه البنات في الحلوى كتخرج النكهات. جوج ديال البيضات. عندنا الكراميل ديجا صايبته معاكم، غنخلي لكم المقادير ديال الكراميل في صندوق الوصف باش تستافدوا اكثر. بنات اللي بغاو يعرفوا الطريقه ديال تحضير الكراميل. عندنا خماره ديال الحلوى. على بركه الله ناخذ البيض، ناخذ القريصه ديال الملح، قشور ديال الليمون. اللي بغات دير قشور ديال الحمض يمكن لها ديرو، واللي بغات دير الفاني يمكن لها دير الفاني. نديرو السنيده، خلطوا البيض والسنيده مزيان. اللي بغات دير الطراب يمكن لها دير الطراب. خدموا السنيده مع البيض مزيان. تزيدوا الزبده والزيت، خلطوا هاد المكونات. خلطوا هاد المكونات. دائما البنات في لو كيك لو مادلين مكونات بالتدريج، ماشي كلشي في دقه واحده، باش يطلع البيض بوحدو. عاد تزيدوا عليه الزيت والزبده، عاد دانون ولا الحليب. يعني مكونات بالتدريج ماشي في دقه واحده، باش كل حاجه تاخذ حقها. تضرب لا بالضرب اليدوي لا في المولينكس. صافي دابت السنيده، المكونات كامله تخلطات. دابا غادي نزيدو الدقيق، نزيدو الكاس الاول ونخلطو بحال هكا غير بشويه باش ما تطيروش الدقيق. بحال هكا وهكا. نزيدو الكاس الثاني، نقسموه بالنص، نزيدو خميره، ساشي ديال الخميره. خلطوا هاد المكونات. صافي نزيدو نص اخر. خلطوا هاد المكونات كامله. هكا خلطوه مزيان هذاك الدقيق باش ما يبقاش مكور. العجينه خصها تكون تقل من لو كيك،
تقل من العجينه ديال الكيك، يعني تستغربوش الا جاتكم كميه ديال الدقيق كثيره. انا جربتها شحال من مره، ملي كندير الكميه ديال الدقيق قليله كتجي صابطه المادلين، كتجي هابطه ما كتجيش منفوخه. المهم هادو هما المقادير المضبوطين ديال لي مادلين ديال لاباراي ديال الاله الكهربائيه. صافي دابا ملي تخلطوا جميع المكونات بحال هكا لاباراي تسخن، غادي ناخذ شويه ديال الزيت ضروري في الاول، يعني اول مره ماشي اول مره غادي تخدموا بها، يعني ضروري اول مره فاش غادي تحطوا فيها العجينه يعني الخليط ديال الكيك، المره الاولى ديروا فيها الزيت، من بعد ما كتبقاوش ديروها عاوتاني فاش كتستعملوها مره اخرى. عاوتاني المره الاولى فاش غتبغيو تحطوا الكيك ضروري خصكم دهنوا هذوك دهنوا لاباري بحال هكا. ناخذوا لو كيك غير شويه ماشي بزاف بحال هكا، تسرحوه واحد شويه. غادي ناخذوا ونكون شويه صراع في هاد هكايا الوسط، نحطوا كراميل ونعاودوا نحطوا شويه ديال العجينه من الفوق هذاك الكراميل بحال هكا. نديروا معلقه صغيره ديال العجينه ما كنفوتوهاش، كنديروا الكراميل ومن بعد كنزيدوا معلقه صغيره من الفوق. اخوات اللي بغاو يديروا لي مادلين بلا كراميل بلا حتى حاجه يمكن لكم ديروها، ديروا معلقه كبيره عفوا في الوحده، كل وحده كديروا فيها معلقه كبيره ديال الخليط ديال الكيك. بالنسبه للاخوات اللي بغاو يديروا لاصوص ديال الشوكولا يمكن ليهم يديروها، يمكن لكم ديروا طريفات ديال الشكلاط تقطعوهم تحطوه الوسط وديروا فوق منه العجينه ديال لو كيك نفس الطريقه. بالنسبه للكراميل انا غادي نخلي لكم الرابط ديال الوصفه في صندوق الوصف. البنات اللي بغاو يتعلموا يصيبوا الصوص ديال الكراميل في الدار يعني كيصدق 100%. انا صايبته دابا يا اسبوع باقي كيف ما هو، كيف ما كتشوفوا ها هو هي. كنديرو في لو كيك، حتى لو كيك اللي كيدخل الفران يمكن لكم ديروا فيه صوص كراميل من الوسط، راه كيجي زوين البنات، جربوه وردوا عليا الخبار. خليوها طيب ميم با 3 دقائق دغيا كطيب، ما كتاخذش وقت بزاف. من بعد ما طاب لو كيك كتشعل البوله، راه صافي راه طاب. تنهزوه بحال هكا غير بشويه، حاولوا ما تجرحوش لاباراي. وهذا هو الشكل النهائي ديال لي مادلين، كيجيو غزالين، كيجي فيهم الكراميل من الداخل، كيعجبوا الوليدات حتى الكبار والصغار. كيمشيو للكوتي ديال المدرسه ولا كوتي في العشيه، كيجيو غزالين وكيوجدوا في اقرب، كيف ما قلت لكم كيوجدوا في اسرع وقت ممكن. يعني الا جاوكم ضيوف على غفله تقدروا توجدوهم، ميم با كتخلطوا العجينه كديروا لاباراي تسخن، ديك الساعات كطيبوهم ما كياخذوش 3 ديال الدقائق. غادي نقسم لكم وحده تشوفوها كما كتشوفوا كيجي فيهم الكراميل من الداخل. يمكن لكم ديروهم غير عاديين بلا ما تحشيوهم بالكراميل، يعني كيجيو حتى هما زوينين. بالنسبه للقرمشه كيجيو مقرمشين بحال هذوك اللي كيتباعوا في لي ساشي. ديك الزبده اللي تنديرو كتخلي الكيك يجي هشيش، يعني العجينه ديال الكيك كتجي هشيشه. انا جربتهم شحال من مره بالزيت ولكن ماشي نفس النتيجه فاش كديروا الزبده. جربوهم بالزبده وغادي يجيو غزالين. البنات اللي دخلوا معنا جداد ابوناو معنا باش يوصلكم ديما الجديد. الى عجبكم الفيديو
ما تنسوش ديروا لي جيم لا فيديو وبصحة والراحة.